السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم بخير؟ اليوم نهار جديد وفيديو جديد معكم. عيد مبارك سعيد، يدخل عليكم العيد ان شاء الله بالصحة والسلامة وكل ما تمنيتو ان شاء الله. كما كتشوفوا اليوم واحد النهار اللي هو مميز، هو نهار العيد. جينا دوزنا عند الميمه. كنتمنى ان الفيديو نتاع اليوم وال vlog ديال العيد يعجبكم وينال الرضا ديالكم. خليو لي like و commentaire، واللي اول مرة يشوف القناة ديالي كنتمنى انه يتابونا عندي، وخليكم مع الفيديو حتى الاخر. المهم غنشارك معكم اي حاجة دوزتها في النهار وخليكم معايا. اليوم البنات غادي ندوزو العيد مع خالاتي. سمعتي؟ قالت لك نعمه ومالك ديما تيبانوا معايا. طيب المهم انا عومه باركي لهم العيد. اش كنقولوا بعدا؟ عيد مبارك مبروك سعيد. عواشركم. دخل دخل عليكم الصحة والسلامة ان شاء الله. كل ما تمنيتو. المهم كما قلت لكم دوزو معنا العيد. ها ولدي، ها ملوكه، يلا. المهم ما دايرش خلقتها. يلا البنات خليكم معايا. غيتا، شي غيتا سالتة حوايجها. ديري حوايجها غيتا. يا اختي صورت، اختي صورت، مسحي مسحي، الله يحفظك، جبت عندك. شوفوا البنات واحد المنظر زوين عندهم هنا، عرفتي عندهم هنا les fermes كارين. صافي غير حطي، عندهم هنا les fermes هكا. شوفوا عرفتي واحد الجو زوين زوين البنات. شوفي خريفات، خرفان، ها خرفان. والمهم دوزو معنا النهار واي حاجة كما قلت لكم غادي نديروها، غادي نشاركها معكم. المهم البنات اول مرة غادي ندير هاد les châles، ما عرفتش كي جاو معايا. شوية حطو. شوية وحطي صافي. عقب فاطمة العيد. انا ديك القهوة وصافي. شوفي الناس مني متى كنت شاركت معكم هاد القفطان البنات، ولكن ما قدرتش نكملو، كملاتو ليا غير مرت لوسي رباب. شكرا رباب. كدور. مالكي؟ يلا المهم غادي نشارك معكم طبيلة الفطور ديالنا. هادشي اللي كاين. كملتش معكم التصوير ديال الفيديو، حيت الدار عمرات صراحة الله. فطرنا، جمعنا، تغدينا، جاو مالين، جاو العائله، خالاتي، ولادهم، سميتو الدار عمرات تبارك الله. داز واحد النهار اللي هو زوين هكا بحال هذاك العام تقريبا. المهم العيد مع العائلة صراحة الله لا يعوض، العيد مع العائلة ما كاينش بحالو. انا صراحة الله هذاك العام دوزت العيد مع مالي الدار، وهذا العام دوزته مع العائلة صراحة الله، ونبقى ديما ان شاء الله ندوزو مع الميمه ومع خالاتي الحمد لله، الله يخليهم ليا. وعقبال ان شاء الله العيد الكبير، الله يجيبو حتى هو بالصحة والسلامة وبالرزق وبالتيسير، والله يرحم لينا والدينا ووالدين الناس كاملين. والله يرحم هشام، الله يرحمه ويوسع عليه في هذا النهار. صراحة الله خلى عليا بلاصة كبيرة، ولكن الحمد لله عوضني الله بوليداتي، الله يخليهم ليا ويعطيني الصحة والقوه باش نكبرهم ونجعلهم ونخليهم يوليو كيف كان كيتمناهم باباهم. صافي البنات، هادشي اللي عندي ما نقول لكم. شي واحد المنظر زوين شي عندهم هنا، قلت لكم المنظر زوين. ها الجرده شوفوا. انا حبيبي داير ال moustiquaire، داك ال moustiquaire اللي كيطلع. صافي البنات، المهم انا غادي نختم معكم الفيديو باش ما نطولش عليكم بزاف. غادي نقول لكم بسلامه الى فيديو اخر ان شاء الله ونهار اخر. المهم عندي فيديوهات بزاف غير مازال ما لحت لكم. المهم ان شاء الله اليوم الحد، باش ما نطيت الفيديو غادي ولحتو لكم ان شاء الله. الاثنين غادي ننزل في حالي لمراكش، وغادي نبداو عاوتاني نهار اخر وروتين جديد هكا مع العائلة ومع الوليدات ومع القراية وهادشي اللي كاين. غادي نخليكم دابا حتى الفيديو اخر ان شاء الله، وبسلامه عليكم، bye bye.